كم دخل البسطة يوميا؟ الحمد لله. بس الحمد لله. فوق ال100؟ يعني الحمد 100,000؟ لله. الحمد لله. أول سؤال، ليش بطاطسكم 60 ريال؟ يعني جودة اللحم الصراحة هي اللي تخلينا نخلي السعر 60 ريال. يعني 60 تشوف أنه مناسب؟ صدقوني مرة مناسب. احنا اليوم انا ما ابغى اشرح لكم بزيادة، بس صدقوني مرة مناسب. يعني احنا اليوم ما نقدر السوق كله كبر ويعرف انه اللحمة وجودة اللحمة مرة حتفرق معاه في الطعم. وصدقوني حاولنا انه احنا ننقص سعر الستيك، بس والله اللحمة مو المطلوبة، ما هي المطلوبة اللي ينسبوها. بس في ناس سووا تجارب وقالوا إنه اللحمة تكلف تقريبا من 30 ل 35، 60 كثير. صدقني الجودة غير. جودة اللحمة. جودة اللحم مختلفة تماما. الله يبارك لكم. طيب لو فتحتوا في الرياض تتوقع حتنجحوا نفس النجاح هذا؟ اول شيء يعني احنا نتمنى ان احنا نوصل الرياض، وهذا هدف من اهدافنا ان شاء الله. وباذن الله راح نسوي نجاح كبير، حننقل ثقافه جده ان شاء الله في الرياض وبساط واجواء جو الرياض باذن الله باذن الله. لكن السؤال اللي يهم اغلب الناس، ايوه كم دخل البسطه يوميا؟ الحمد لله. كم تقريبا؟ والله حق تعب الشباب الله يعطيهم العافيه، احنا كل يوم هنا فالحمد لله يعني مستاهل. ما شاء الله. يعني تقريبا من الى؟ والله هي ما اقدر اقول لك، بس الحمد لله فوق ال100؟ يعني 100,000؟ الحمد لله. الحمد لله. الله يبارك لكم. الحمد لله. طيب كلمة بسطة جاية من البساطة. صحيح. بس أسعاركم غالية الناس تقول. ارجع واقول لك جودة اللحم هي اللي خلتنا يعني حتى مو غالي. انت لو تعرف الكوست علينا مرة كويس راح تقول لا مناسب السعر، مرة مناسب. احنا نقدر نلعب جودة اللحم وننقص السعر، بس والله ما زبطت معنا. احنا هذه السنة لينا سنتين احنا الحمد لله كرستي. السنة اللي فاتت ما لعبنا في اللحمة. هذه السنة حاولنا انه احنا نجيب لكم نوع اقل، بس والله من اول يوم قالوا في اختلاف بين السنة اللي فاتت وهذه السنة.